وبركاته. إن شاء الله من رواية أفرويس عن يعقوب من طريق الطيبة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتل عليهم نبأ نوح إذ قال لقومه يا قوم إن كان كبر عليكم مقامي وتذكيري بآيات الله فعلى الله توكلت فاجمعوا أمركم وشركاءكم ثم لا يكن أمركم عليكم غمة ثم قضوا إلي ولا تنظروني فإن توليتم فما سألتكم من أجر إن أجري إلا على الله وأمرت أن أكون من المسلمين. فكذبوه فنجيناه ومن معه في الفلك وجعلناهم خلائف وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا فانظر كيف كان عاقبة المنذرين. ثم بعثنا من بعده رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا به من قبل كذلك نطبع على قلوب المعتدين. ثم بعثنا من بعدهم موسى وهارون إلى فرعون وملئه بآياتنا فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين. فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا إن هذا لسحر مبين. قال موسى أتقولون للحق لما جاءكم أسحر هذا ولا يفلح الساحرون. قالوا أجئتنا لتلفتنا عما وجدنا عليه آباءنا وتكون لكما الكبرياء في الأرض وما نحن لكما بمؤمنين. وقال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم. فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر
إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون صدق الله العظيم. اللهم اجعل جمعنا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده معصوما ولا تدع فينا ولا منا ولا بيننا شقيا ولا محروما. اللهم يا ربنا يا سميع الدعاء يا كريم، نحن ضيوفك وفي بيتك وحق على المزور أن يكرم زائره. اللهم أكرمنا ولا تهنا وعلى طاعتك أعنا ومن شر خلقك سلمنا. اللهم عمر بيوتنا بالقرآن وحفظ أولادنا القرآن وأصلح أحوالنا بالقرآن واجعل القرآن نورا لنا في الدنيا والآخرة. اللهم اجبر كسرنا، اللهم تول أمرنا وأحسن خلاصنا، اللهم تول أمرنا وأحسن خلاصنا واختم بالباقيات الصالحات أعمالنا وتوفنا وأنت راض عنا. اللهم بارك في هذا المسجد وفي مسؤوليه وفي شيخه وإدارته وفي معلميه، وبارك فيهم واجبر خاطرهم وتقبل جهودهم، وبارك في هؤلاء الأولاد وانفع بهم الإسلام والمسلمين. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم فرج الكرب عن المكروبين ونفث الهم عن المهمومين واقض الدين عن المدينين واحقن دماء المؤمنين وصنع أعراض المسلمين. فرج الكرب عن أهلنا في سوريا واليمن والعراق وليبيا وفي كل مكان يا رب العالمين. اللهم فرج الكرب عن المكروبين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم آمين آمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.